السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. كاملين النهاردة وحلقة جديدة. النهاردة مجموعة من الفقرات، هنبدأ بفقرة أخبار، مجموعة من الأخبار. الفقرة الثانية تكون فن الثورة، الفقرة الثابتة معانا في حلقة كل يوم خميس. الفقرة الثالثة هنتكلم عن غلاء الأسعار، ويكون معانا فيها الدكتور مصطفى شاهين الخبير الاقتصادي. الفقرة اللي بعد كده هتكون حوار مع دكتور أيمن نور زعيم حزب غد الثورة حول بعض التصريحات اللي أثارت لغط في الأيام القليلة الماضية. والفقرة الأخيرة هتكون عن اليمن وما يحدث في اليمن، ويكون معنا فيها الإعلامي صالح الجبري. خليني أبدأ بأول خبر الحقيقة معنا، وهو متعلق بالإعلام والإعلاميين، وتحديدا الإعلاميين في خارج مصر اللي يبدو إن هم عاملين مشكلة كبيرة جدا للقضاء المصري ولنظام عبد الفتاح السيسي. محكمة جنح حلوان برئاسة المستشار طارق عطية بتقضي بمعاقبة الإعلامي والزميل معتز مطر بالحبس سنة مع الشغل وإلزامه بالتعويض المدني المؤقت في تهمة نشر أخبار كاذبة. جاء ذلك في الجنحة المباشرة التي أقامتها أسرة المستشار خالد محجوب قاضي وادي النطرون. اتهمت الزميل معتز مطر بنشر أخبار كاذبة وسب عائلة محجوب خلال برنامجه مع معتز الذي يذاع على قناة الشرق الفضائية. وخالد محجوب هو نجل وزير الأوقاف الأسبق، بينظر القضية المعروفة إعلاميا باسم الهروب من سجن وادي النطرون، والتي يحكم بها الرئيس محمد مرسي وآخرين. خلوني أرحب، أنا مش هينفع أنا اللي أعلق، خلوني أرحب معي عبر الهاتف الآن الزميل والإعلامي القدير في قناة الشرق الزميل معتز مطر. أستاذ معتز، السلام عليكم. عليكم السلام يا دكتور، ازي صحتك؟ اهلا وسهلا بيك، تحياتي ليك ولكل جمهورك وجمهور قناه مكملين. اشكرك بالتاكيد، يعني برحب بيك، وخليني اعرف رد فعلك. واضح ان بس مش سمير صبري اللي بيقدم بلاغات باسقاط الجنسيه وباغلاق القنوات، واضح ان لا، يعني واضح ان الناس قاعده بتتفرج على كل البرامج، وفي اتهام هنا بنشر اخبار كاذبه وسنه مع الشغل والزامك بالتعويض. تعليقك استاذ معتز؟ والله الحقيقه هو ده مش بس هو، ولا هو سمير صبري، ولا هو الاتحاد الاذاعه والتلفزيون، ولا هي منظومه متكامله بتؤدي ادوار متناغمه. ولكن على هذا الحكم تحديدا الحقيقه انا لم انشر اخبار كاذبه اطلاقا. اتحدى بكل احترام اي معلومه ذكرتها عن المستشار خالد محجوب انها تكون معلومه كاذبه. انا نشرت المستندات وانتظر ردود زي ما بنقول دايما، زي ما اتكلمت. المستشار خالد محجوب هو قصه من قصص حكيتها اسامه، زي قصه الغاز، زي قصه حقلين افروديت ولابيتان، زي قصه العقد اللي اتمضى مع قبرص، زي قصه بيت السيسي اللي جبته بالعماره الصناعيه. كلها قصص يرد عليها بالمنطق وبالدليل، ولم يحدث هذا بعد مرور عامين على الانقلاب في اي موضوع. كل الموضوع انه بيتجه قاضي جليل يروح ياخد حكم بايه؟ ناقشت ايه اللي انا قلته غلط؟ انا لم اسب انسان في لحظه من اللحظات. اولا لم يحدث الاهانه، لم تحدث. انا اتكلم عن وقائع، واعتقد ان في النهايه الثمن اللي احنا بندفعه اعتقد ثمن متواضع جدا وبدون اي فلسفه ولا اي مبالغه. قد الناس اللي بتدفعها على الارض في مصر، الناس دفعت حياتها ودفعت حريتها، سواء كانت معتقله او مسجونه او شهيده او متيتمه او مترمله. اي ثمن بالنسبه لهم يعتبر ثمن متواضع جدا لمصر اللي هتوصل للحريه شاء من شاء وابى من ابى. يا استاذ اسامه، ناس كتير قوي يا استاذ معتز بتقول القنوات الفضائيه اللي بتبث من بره مصر ايه دورها وبتعمل ايه، لكن من الواضح ان الرد بيجي على لسان نظام السيسي او قضاء عبد الفتاح السيسي. الناس دي تحب تقول لها ايه بعد حكم النهارده؟ ثانيه واحده يا دكتور اسامه، ثانيه واحده. بالنسبه لحكايه بره مصر، للمره المليون لماذا نبث من بره مصر؟ المشهد ده اساءه في حق مين؟ في حقنا احنا ولا في حق الدوله؟ قبل ما السيسي ياخد مفتاح القصر، قبل ما يعين عبد منصور رئيس مؤقت، قبل ما ينقلب على الحكم، انقلب على القنوات، راح قفل القنوات. دي اول حركه عملها. انا دوري، انا في وقت ثوره 25 يناير اديت دوري، ويعلم ربنا والكل شاهد على ده، في الميدان لما كان في فرصه للميدان. انا في الاساس قبل الثوره وبعد الثوره والى ان يقضي الله امر بمكان مفعوله اعلامي، زي ما حضرتك، زي ما محمد ناصر، زي الشيخ سلامه، زي هيثم، كلنا اعلاميين. انا لو اتهيأ لي ان انا اادي دوري بنسبه 70% مش بنسبه 100% من مصر بكره، انا مش هتاخر بلحظه واحده.
ولكن ايه انت فاهم تطارد الاعلام، ولما يحاول يوصل صوته ويؤدي دوره. طب ما كان اسهل عليا اقفل بابي عليا. انا في اول لحظه لظهور قناه الشرق يا دكتور اسامه اعلنت للناس بكل وضوح، قلت لهم النهارده بظهر قدامكم ولا عليا قضيه ولا ليا لقطه كاذبه ولا خدت عليا شريط ولا تسريب ولا حاجه. تاريخي ناصع البياض الحمد لله، ربنا سترها معانا. اي حاجه هتيجي بعد كده انتوا تعرفوا انها هتبقى نتيجه للي هقوله، لان اللي لحظه ظهور قناه الشرق ما كانش عليا اي حاجه يا اسامه، كنت اقدر اعيش حياتي باطمئنان وسلام مش هأيد الانقلاب يا سيدي، مش هفتح بقي واقعد على جنب. مش ده كان ممكن يحصل؟ النهارده بتحاسبني ان انا خاطرت هذه المخاطره وتقول لي اعلام من بره مصر واعلام ضد مصر. اللي بيسكت دلوقتي هو اللي ضد مصر يا اسامه. نعم. اللي بيسكت هو اللي ضد مصر. هكذا هو الموضوع ببساطه. استاذ معتز، الحكم بتاع النهارده ده شايفه رساله ليك من نظام السيسي؟ يعني الناس دي حابه تقول لك ايه؟ رساله ليا ورساله ليك ورساله لناصر ورساله لكل حد بيتكلم، ولكن الله غالب، الله غالب. تقعد جنب اخواتها، رساله تنضم الرسائل جنب اخواتها، لرسائل الفصل، لرسائل القواضي المرفوعه بسحب الجنسيه، لرسائل الترقب في المطار، لرسائل 13 قضيه، عادي رسائل تحط جنب اخواتها، والله غالب على امري ولكن اكثر الناس لا يعلمون. كل التحيه ليك استاذ معتز مطر الزميل والاعلامي القدير في قناه الشرق. كل التحية لك ولكل العاملين في قناة الشرق بعد هذا الحكم. بالتأكيد يعني أنت في غنى عن الدفاع أو الرد، ولكن كان يجب أن أستاذ معتز يكون موجود معنا وهو اللي يرد بلسانه على هذا الحكم. الخبر الثاني الحقيقة معانا هو موضوع بنات دمياط. البنات يبدو أن تجربة بنات 7 الصبح بيتم استنساخها ولكن في محافظة أخرى، محافظة اسكندرية، لكن المرة دي في محافظة دمياط. واضح ان في مشكلة ما، وكل فترة كده او كل 6 شهور بيطلع لنا حكاية لمجموعة بنات. 13 بنت بيتم إلقاء القبض عليهم اول امبارح زي ما اتكلمت في حلقة امبارح، وكل مواقع التواصل الاجتماعي بتتكلم عن الموضوع. كانش حد عارف هم فين لحد حلقة امبارح بالليل. كانت الأمهات مش عارفين بناتها فين، وكان الراجل مش عارف مراته فين. زوج الأستاذة فاطمة عياد دخل معانا امبارح وقال أنا مش عارف هي فين وهي بتاخد علاج وأنا مش عارف أوصل لها. النهاردة الأوضاع اختلفت شوية، النهاردة عرفوا المكان اللي هم موجودين فيه. في أقاويل إن البنات اتعرضوا للضرب، في أقاويل إن هم تعرضوا لنوع من أنواع التعذيب والتهديد بالاغتصاب وفقا لبعض الأخبار اللي تم تناقلها على مواقع التواصل الاجتماعي. لكن ايه اللي حصل معاهم؟ ايه قرار النيابه؟ في تحقيقات بيقولوا ان هم بيسمعوا دلوقتي الشهود والمصابين اللي من المفترض وفقا ل يعني كلام الداخليه وكلام الشرطه ومركز الشرطه او اسم الشرطه هناك ان البنات دول اعتدوا على مجموعه من الاهالي بالخرطوش. بنات عندهم 17 سنه و15 سنه وحاجه و20 سنه ضربوا خرطوش على الاهالي. فالنيابه بتسمع الشهود المصابين، الناس الابرياء والمواطنين الشرفاء، عشان البنات الوحشين الارهابيات دول اللي ضربوهم بالخرطوش. احنا معانا على الهاتف الاستاذ مجدي احمد وهو صحفي من محافظه دمياط. سيد مجدي السلام عليكم. وعليكم السلام يا دكتور اسامه، ازي حضرتك؟ اهلا بيك يا استاذ مجدي. موضوع البنات وصل لفين؟ لان في اخبار كتير جدا وفي صفحات كتير كتبت، لكن الحقيقه فين؟ اولا دكتور اسامه عاوز بس اوضح حاجه، ان كنا نقول ان هناك 13 فتاه معتقلات، اليوم تاكدنا انهن 15 وليست 13. هذا باخر يعني احصاء بعد ان خرج بعض الاوراق من تحقيقات النيابه، ثبت انهن 15 فتاه وسيده رهن الاحتجاز والاخفاء الذي يحق لنا ان نطلق عليه الاخفاء القسري حتى الان، لانهم ما زالوا يمنعوا التواصل معهن. هل ال 15 فتاه وسيده يعني كلهن تم اعتقالهم من ميدان الساعه في هذه التظاهره، ام ان هناك بعض الفتيات والسيدات تم اعتقالهم في قريه البسرطه؟ لا، الكل تم اعتقاله من اثناء فض التظاهره من ميدان الساعه، ولكن هناك 5 فتيات منهن وسيدات من قريه البسرطه. نعم. بحسب ما وصل الان تحديث المعلومات انهن يخضعن لتحقيقات النيابه منذ صباح ليله اول امس بعد اعتقالهن بحوالي 4 ساعات. يقال انهن في فرق الامن على طريق دمياط الجديده امام الميناء. اولا منعت النيابه حضور المحامين، منعت قوات الامن اي تواصل من اي نوع مع المعتقلات،
من الاهالي او من المحامين، ونؤكد ان هناك منهن من تتناول ادويه، ومنهن امراه معها طفل رضيع على يدها. منعوا التواصل معهم تماما، منعوا دخول اكل، منعوا دخول ادويه، اي مشتملات. لا عفوا، خلينا نتوقف هنا يا استاذ مجدي. في طفل رضيع معتقل معهم؟ نعم، هناك سيدة على يدها طفل رضيع كان على يدها أثناء المسيرة، وتم اعتقال السيدة ومعها طفلها إلى الآن، ما زال معها داخل الحجز. إلى الآن لم يتم الإفراج عن هذا الطفل؟ لم يتم الإفراج عن الطفل ولا عن أمه، ولم يتم التواصل معه ولا مع أمه ولا مع أي حد من المعتقلات. إلى الآن يخضعن للتحقيق، إلى الآن لم يصدر بحقهن أي قرار، إلى الآن لم يسمح بالتواصل معهن لا من الحقوقيين ولا من المحامين ولا من الأهالي. طيب. أؤكد أن هناك يعني حالة من الغليان بين الأهالي، هناك تهديدات على صفحات الأهالي بأن هيكون هناك إجراءات، هيكون هناك ردود فعل قد تكون غاضبة في بعض الأحيان. طيب، قبل ردود الفعل سيد مجدي، هناك بعض الأخبار تم تداولها على مواقع التواصل الاجتماعي أيضا عن يعني إجبار الفتيات والسيدات على تسجيل اعترافات بجرائم لا علاقة لهم بها بعد تعرضهم للتعذيب. هل من إثبات لهذه الأخبار؟ دكتور أسامة، دعني أقول لك أن هذه التسريبات جاءت من داخل فرق الأمن من أحد المصادر، يعني يتبع أحد المحامين، وهو من قال له أن هناك ضغوط وتهديدات مورست على الفتيات حتى يقومن بتسجيل اعترافات أنهن شاركن في قتل أحد المجندين كما تقول قوات الأمن، وشاركنا وكنا يحملن السلاح وكنا في مظاهرة مسلحة وقمنا بإطلاق الخرطوش والرصاص الحي. وإن تعرضت فتاة للاغتصاب أو تعرضت لتهديد وهي في حجز أو في مكان لا يعلم عنه أحد، يعني أعتقد أنها قد تقول أن يعني الأسهل أن تعترف أو أن تقول أنها لا تدري ماذا سيحدث لها. إذا منعت فتاة من وصول المحامي أو حضور محامي أو منعت من التواصل مع ذويها وهي تحت هذه الإقامة وتحت هذا الحجز، قد تقول أي شيء ظنا منها أنها تنجو بعرضها إن تم تهديدها بالاغتصاب أو ما إلى ذلك. ولكن ما وصل وأكد عليه أنهن تعرضن لضغوط لتسجيل اعترافات عشان يطلع الإعلام المؤيد لهم يقول أن السيدات اعترفن بجرائم، وإلا يخرج أحدا منهم. نعم، لو اتكلمنا عن رد فعل الأهالي، يعني عايز اقول لك يا دكتور ان هناك ردود فعل ستكون غاضبه من الان يتم التجهيز لها بحسب مصادري انا شخصيا، ان يعني الاهالي وقد يعني يكون هناك دعوات قد تصدر بعد قليل او هي في طريقها الان، قد تصدر او قد يكون هناك تجمعات لمحاصره معسكر فرق الامن، لان تحرير الفتيات اصبح واجب الان. الاهالي غاضبه جدا، هناك ردود، هناك حاله من الغليان للاهالي. البساطة في حد ذاتها قنبلة موقوتة قد تنفجر في أي وقت، ولذلك هم يحاصرون قرية البساطة في كل مداخلها. طيب. الآليات العسكرية تحاصر قرية البساطة حتى لا يخرج منها غضب، هناك غضب منتظر في الساعات القادمة. هل صدر تصريح أمني من أحد القيادات الأمنية في محافظة دمياط حول واقعة اعتقال الفتيات والسيدات؟ يعني هم لا يصدرون تصريحات صريحة، ولكن يسربون كلام وتصريحات وتقارير يعني يقوم بها بعض الإعلاميين التابعين لأمن الانقلاب، وكأنهم يعني يرمون بالونة اختبار للناس. اليوم منذ ساعات تم تسريب خبر في أحد المواقع يقول أن قوات أمن دمياط تحجز 16 من مؤيدي الإخوان، منهن 13 فتاة على ذمة مش تحجز، يعني كلمة تحجز هي لا صدور قرار بالحبس ولا صدور قرار باتهام، ولكن هذا ما يعني ينتهجه الأمن، يسرب بعض الأخبار عن طريق بعض المواقع التابعة لهم. نعم. حتى يهيئ الرأي العام أو تكون بالونة اختبار. إذا تتحدث هنا عن تصعيد ربما في الساعات القليلة القادمة من أهالي محافظة دمياط ضد ما يحدث داخل معسكر الأمن المركزي. بحسب مصادري أنا شخصيا هناك تصعيد في الساعات القادمة، وقد يكون هذا التصعيد يبدأ بحصار لقوات الأمن في دمياط الجديدة. هل تتوقع ردة فعل من يعني قوات الأمن؟ الأمر الآن بين يدي النيابة، هل تتوقع إفراج عن البنات في هذه الليلة؟
والله الافراج بكفاله قد يكون احد السيناريوهات المطروحه على الساحه الان دكتور اسامه، لان الوضع بالحق خطير. هي سابقه تعد الاولى من نوعها في دمياط ان يتم احتجاز هذا العدد من الفتيات لهذا الوقت. هناك حاله من الغليان، الغليان هذا قد يؤدي الى اطلاق سراح الفتيات بكفاله او ما الى ذلك، ولكن هذا احد الحلول المطروحه او المتوقعه في الساعات القادمه. اشكرك شكرا جزيلا. مجدي احمد الصحفي كان معنا من محافظه دمياط. الوضع زي ما اتكلمت امبارح، في محافظات ليها خصوصيه، في محافظات الاقاليم تحديدا، المحافظات اللي عدد سكانها قليل، اللي الناس تعرف فيها بعض، اللي فيها بعض العادات والتقاليد، في محافظات كتير جدا في مصر بهذا الشكل. فكرة انك تحتجز فتيات في اسم شرطة، هم اصلا عارفين الضباط، عارفين الاهالي، والاهالي عارفين الضباط، الدائرة بتبقى ضيقة جدا. فالوضع يعني وفقا لكلام السيد مجدي ربما يخرج عن السيطرة. بالتأكيد انا على مدار الحلقة افضل متابع هذا الامر لو في اي تطورات. الوضع ايضا في سيناء يبدو انه يعني لا زال خارج عن السيطرة. وزارة الداخلية قالت أن شرطيين من قوات الأمن المركزي قتلا صباح اليوم الخميس في تبادل إطلاق نار مع مهربين في مدينة رفح شمال سيناء. تحدثت وكالة الصحافة الفرنسية عن هجوم على معسكر لهذه القوات في المدينة. هذه رواية عكس رواية الداخلية. أصدرت وزارة الداخلية بيانا ذكرت فيه أن مجندين من قوة قطاع الأمن المركزي قتلا جراء تبادل إطلاق النيران مع مهربين على الحدود بالنقطة العاشرة الدولية في قرية المطلب رفح. وكالة الأنباء الفرنسية قالت خبرا عكس ذلك، وقالت نقلا عن مسؤول أمني وآخر طبي قولهما إن شرطيين قتلا صباح اليوم في هجوم شنه مسلحون مجهولون على معسكر لقوات الأمن في مدينة رفح. احنا معنا عبر الهاتف الشيخ حسام فوزي رئيس لجنة فض المنازعات في سيناء. شيخ حسام السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا. اهلا بك شيخ حسام. الان هناك يعني بيان من وزاره الداخليه ووكاله الصحافه الفرنسيه تقول خبر اخر، ما هي حقيقه مقتل شرطيين من قوات الامن المركزي صباح اليوم؟ والله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد. اللي بيحصل في سيناء اليوم متاكد خبر مقتل الشرطيين في خلال تبادل اطلاق نار من سياره مجهوله وقيل ان فيها مسلحين، لكن هذا الموضوع يتكرر باستمرار، وهذا يعطيك دلاله على مدى ترهل الجيش والشرطه في سيناء. فبالتالي الوضع الامني في سيناء وضع مترهل، واللي يلفت النظر لابد ان احنا نلفت النظر لشيء مهم جدا، ان احنا الكلام ده كله بيحصل في حاله الحظر. حاله الحظر الموجوده الان في سيناء، ورغم هذا الحظر انه يستهدف الجيش والشرطه بهذه الطريقه البسيطه والمسهله، ليس لها الا تفسيرين فقط. التفسير الاول ان الجيش والشرطه غير مدربين وغير مؤهلين لمقاتله وحمايه الحدود او مقاتله المسلحين ايا كان نوعهم. او الجانب الاخر ان هذا تخطيط مخابراتي من اجل اعطاء الضوء الاخضر لدخول القوات الامريكيه لدخول سيناء تحت ذريعه قتل داعش ومحاربه الارهاب الذي يوجد في سيناء. لا يوجد تفسير الا هذا، ولكن الاقرب من وجهه نظري انا ان الوضع في سيناء وضع الجيش والشرطه وضع مترهل، ما ينفعوش يحموا، مش هقول ان هم بيحموا الحدود الشرقيه، ما ينفعش يقوموا على حمايه محافظه. اذا كان هذا الحظر الموجود بهذه الشراسه وبهذه القوه وبهذا الضغط، وسماء سيناء جميعا تغطى بهذه الطائرات الزنانه، طائره بدون طيار ومعه احدث الاجهزه التي اعطاهم اياها الكيان الصهيوني لاجل ان يتجسسوا وان يخططوا وان يراقبوا كل كبير وصغير، ورغم هذا يستهدفون بكل هذه البساطه. فبالتالي انت امام سلطه بالفعل تودي بمصر الى الجحيم، واحنا مش عارفين الوضع ده ازاي هينتهي الا بزوال الانقلاب. طيب شيخ حسام، ليه وزارة الداخلية لما بتصدر بيان ما بتقولش ان كان في هجوم على احد المعسكرات وتم مقتل 2 من الضباط؟ ليه دايما البيانات بتقول في تبادل اطلاق نار؟ شيخ حسام معايا؟ طيب يبدو ان احنا فقدنا الاتصال. بشكرك شكرا جزيلا شيخ حسام فوزي رئيس لجنة فض المنازعات في سيناء. امر غريب جدا الحقيقه، وهو ان الداخليه تطلع بيان وتقول لا والله احنا كان في تبادل لاطلاق النار،
واحنا الحقيقه يعني في 2 ضباط مات. طب ما تقول ان في معسكر من معسكرات الامن عندك تم الهجوم عليه، وتقول ان في فشل امني في السيطره على المعسكرات، وان انا مش قادر احمي نفسي زي ما الشيخ حسام بيقول، انا مش قادر احمي نفسي، فبالتالي مش هقدر احمي محافظه زي سيناء، فبالتالي مش هقدر اعمل احمي الحدود. احنا مره ثانيه بيعود معنا الشيخ حسام فوزي. شيخ حسام، هل سامعني كويس؟ سامعك، بس انا وقفت لغايه فين الصوت كان ظاهر معك؟ طيب أنا خليني أعيد السؤال مرة تانية. ليه وزارة الداخلية لما بتصدر بيان عن هذه الواقعة أو وقائع مشابهة بتقول أن هناك شرطيين تم قتلهم في تبادل لإطلاق النيران، ولا تتحدث عن هجوم على أحد المعسكرات؟ طبعا ده بالداخليه، ما هم مش لن يستطيعوا اظهار انهم متورطين في سيناء بطريقه غير عاديه. بالتالي تعالى تشوف اللي بيخلصوا المده بتاعت اللي كانت في الجيش او في الشرطه في سيناء، وبعد كده بيمشوا من سيناء. تعالى شوف انت صفحاتهم بيتكلموا ازاي. بيتكلموا الحمد لله احنا الله نجانا، احنا كنا نتعرض الى الموت كل يوم وفي صبيحه كل يوم، ولا ياتي الينا مدد ولا احد يعبرنا. هذا كله على صفحاتهم. انا ارصد هذا الكلام بطريقه متكرره. فبالتالي الداخليه حينما تصدر قرارا بمثل هذه الالفاظ هي في الحقيقه تغطي او تحاول ان تداري على كل البلاوي السوداء اللي هم واقعين فيها في سيناء، بالمعنى الدارج البلدي كده. طيب يعني تحدثت في الفقرة السابقة عن ربما سيناريو لتدخل القوات الأمريكية في سيناء لمواجهة خطر داعش وهذه الجماعات. هل هذه معلومات دكتور حسام أم أنه يعني فقط تحليل حتى الآن؟ لا، موضوع معلومات ان اوباما طلب من الكونجرس اعطائه تصريح او يطلعوا قانون عشان خاطر ان هو يقاتل داعش في سيناء. من ضمن الدول المقترح ان تقاتل فيها امريكا هي سيناء. فبالتالي هذا تعتبر معلومات، تصريحات رسميه خرجت وكالات انباء. فبالتالي انت امام مخطط السيسي ما هو الا دمى ينفذ ما يؤمر به من اجل خدمه الصهاينه ومن اجل خدمه الامن القومي للكيان الصهيوني. هذا ما يفعله السيسي الان، والقتل هناك على الهويه. كل يوم يا استاذ يا دكتور اسامه يوميا يقتل من ابناء سيناء، خاصه في رفح والشيخ زويد، خاصه من رفح والشيخ زويد. اكرر على هذا تماما انهم دائما وابدا يقتلوا من الاطفال والابرياء ومن عوام الناس، ليس لهم اي انتماء لا سياسي ولا حزبي ولا ديني حتى، انما هم من عوام الناس ويقتلون على الهويه من اجل بث الرعب في قلوب ابناء سيناء من اجل يعني تهجيرهم قسريا. انا جاءتني معلومه هذه دقيقه جدا، انهم اصبحوا الان لا يعطون لك فرصه يوم او 2 أو 3 عشان خاطر انك انت لو تسكن في بيت انك انت تعزل البيت دوت او تنقل عفشك الموجود وكده. لا، يقول لك امامك ربع ساعه لو ما خرجتوش هنطبق البيت على اللي فيه. فبالتالي مباشره الناس بتترك البيت بكل اغراضها، بتسيبهم جوه العفش وكل شيء، وبيخرجوا البيت مباشره بيكون في اقل من نصف ساعه مهدود. فبالتالي انت امام طغمه لا تعرف الا الاجرام والظلم والتنكيل باهل سيناء. أنا بشكرك شكرا جزيلا الشيخ حسام فوزي رئيس لجنة فض المنازعات في سيناء، كان معنا عبر الهاتف. كملين النهارده حلقتنا مستمرة بعد فاصل قصير، فابقوا معنا.